السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، مرحبا بكم في درس اليوم الذي هو كما لاحظتم مغاير للعادة، وهو درس في الكهرباء. هذا الفيديو مخصص للناس العاديين، يعني الناس اللي ماشي خدمتهم الكهرباء، والناس اللي هما في المهنه واللي كيمتهنوا لي زيليكتريسيان ولا هادي. كاين بعض الافكار هادي. الوغ بالنسبه للناس العاديين باش يحيدوا داك حتى هما خصهم يشوفوا هادشي، باش يحيدوا داك الهاجس اللي عندهم حول الكهرباء، داك الخوف. يعرفوا راسهم فوقاش خصهم يخافوا من الكهرباء وفوقاش خصهم ما يخافوش. اذا معلومات غتكون ان شاء الله مفيده ان شاء الله، ونبداو على بركه الله. هذا كما كتشوفوا هذا طابلو ديال المنزل. من هنا كيبدا الكهرباء، طبعا انت كيدوز على العداد، كيدوز من هنايا وكيدخل كيتفرق على جميع انحاء المنزل بما فيهم الاناره والبريزات الوغ غنبداو هذا العنصر المهم. هذا هو الديسجونكتور. سي ان ديسجونكتور ديفيرونسيال. ها هو صنع بالمغرب، عنده واحد الرقم دو سيري هنايا. هادو تيطلبوه لك في الاول ملي تيجيو يدخلوا لك الكهرباء، تيجيو يفيريفيو هذا بانك درتي واحد ديسجونكتور كي كونفورم اون نورم ديال اغريي. هاهي يكون اغريي بار لو ان، ما يكونش ديجونكتور مشري هكذا، يكون لا بروتيكسيون ديالو يعني يكون يشكل خطر على المنزل ولا اصحاب المنزل. اذا هذا لو ديجونكتور، هادو لي فيزيبل، هادو لي كابل دو ليزون. لو ديجونكتور عنده دخله هي هذه، وعنده الخرجه هنايا. الخرجه هي كاينه هنا. الوغ الدخله كما كتشوفوا كاينين جوج خيوط هنا غلاط، طبعا هما اللي كيفرقوا. الاخضر الازرق هو النوتر، وهذا هو الفاز، وتيدوز في هنايا في هذا مونوفازي لان عندنا فاز واحد، وتيدوز وتتفرق على هادو. هاد السلوكه اللي كتشوفوهم حمرين ها هما جايين من تحت هذا وتيتفرقوا على لي فيزيبل. الوغ اللي هو ازرق سي لو نوتر، واللي هو احمر سي الفاز، سي اون فاز. الوغ انا تعمدت هاد الاشاره، هاد الانستالاسيون رانا درتها هادي تقريبا واحد 18 عام، هادي العمل ديالي هذا. تعمدت على انني ندير الوانات هكذا باش الا وقع شي بان ولا شي حاجه تنحط يدي على شي سلك تنعرفوا ديالاش. الاحمر فاز، هذا النوتر سي الازرق، والانترميديير اللي كيسميوه لي زيليكتريسيان الروتور هو الصفر، هو الاصفر. هنا ما باينش لان الروتور كاين ما بين البولات اما الساروت اما البريز اللي كيكون حداها. وعندنا لاتير، لا ميزه لاتير مهمه جدا. ها هي اللي هنا بالكحل، انا تنقيسها دونك ما فيهاش الضوء. هذه هي لاتير، هي اللي كتحمي مثلا الاجهزه بحال الثلاجه اللي كيضرب فيها الضوء، بحال ماكينه الصابون، بحال شي اله فيها الحديد مثلا الفران ولا شي حاجه. هذا الخيط مهم. هذا الا تبعتيه غتلقاه مخشي في الارض، لان علاش؟ باش الا كانت انفويت تتمشي، الا كانت قليله راه كتمشي في الارض. راه كتبع هذا الخيط، هو داك العمود اللي كيكون في لابريز، العمود اللي كيكون في لابريز التقبه اللي الثالثه ديال لابريز هو هذا الخيط هذا. اذا الا كانت قليله راها كتمشي في في الارض، باسكو الارض سي ان غران ريزيرفوار اللي تيمكن له يابسوربي ليليكتريسيتي، سي ان غران ريزيرفوار. الوغ الا كانت ديباسات واحد سيغتان فالور، الا ديباسات لا فالور اللي هو هذا مصنوع عليها تيطيح على داكشي تسمى ان ديجونكتور ديفيرونسيال. يعني الا كانت شي حاجه تيطيح هذا. الوغ الا شديت مثلا الفاز ولقيته مع هذا غادي يطيح. اذا بالنسبه للناس العاديين ماشي لي زيليكتريسيان، تنهضر مع الناس العاديين. ملي يجي عندك ان الكتريسيان بوغ انستالي اون انستالاسيون ديالك كوم سا ديالك، غيدير لك انستالاسيون ديال الكهرباء، اكزيجي لا ميز لاتير، فرض عليه قول له دير لي لاتير. اتونسيون ما يديرهاش مع الجعاب ديال الماء، سي اون غراف ايرور، خطا فادح. هذا الخيط هذا ولو تخسر عليه انك تدوزو باين وتخشيه في الارض. الا عندك جرده، الا عندك هذه، كاين واحد التيج كيتباع ديال النحاس طويل تقريبا، واحد فيه واحد 80 بونس ولا هذه ديال النحاس، وعنده واحد الدومينو في الراس، تيخصك تلاقي معاه وتغرسو
في الارض اللي تكون ايميد راه كيديروا لو شاربون، تيديروا الملحه باش يبقى دائما لو كونتاكت ديال هذاك لاتيج مع الارض. طبعا هذه مهم اكزيجي هذا، اكزيجي لانستالاسيون كوم صا باش الا وقعت شي بان تيكون باين الشغل، ها هو باين، الا وقعت شي حاجه كتكون باينه. الان انا بصدد غادي نبرونشي واحد لاباغاي غنخدم بها، اذا غادي طيح لي هذا، اذا انا هذه درت هذا الفيزيبل هذا ديال 32 امبير، وغادي ناخذو من قبل لان ملي تنخدمها تيطيح كلشي وتنبرز الدار. دونك هنايا غادي نبرونشيها هنا. الوغ افون دو برونشي هنايا بالنسبه لي زيليكتريسيان هذه النصيحه، تيخصك تبرونشي كاع لي سورتي، عاد من بعد دير لا ليزون ديالك ديال هذه كوم صا بحال هذه مثلا. انا غندير، انا ربطت كلشي لهاد لابريز هذه ديجا فات فيزيبل. طبعا واخا يطيح هذا غيبقى اليمونتي، اذا تندير هاد القضيه هذه فوالا افون تتكمل كلشي، تتكمل هنا باش ماشي انت كتخدم هنايا والضو كاين. الوغ هنا تتبرونشي هذه بيان سور، عاد تتبرونشي هذه غادي نحلو هذا. الوغ اتونسيون aux électriciens, il ne faut pas travailler avec les deux mains. دائما تبقى تخدم بيد واحد، هو اللي تيكون ما عمرك تخدم بجوج يدين في هذه، تيبقى يد واحد ليبر، ما تبقاش لونتوراج ديالك بحال دابا مثلا ندير هكذا وندير هكذا، لا تكون بيان ايزولي من الارض، صباط عالي يكون عنده طالون عالي وما يكونش ليميديتي في هذه. الوغ غنبرونشيو هذا على بركة الله. الاشاره راه كاين هنا الضوء، غيكون شي انقطاع هنا بسيط. هانتوما كما شفتوا راه الضوء تيضرب. صافي ها هي لاطيغ ديالي ها هو برونشيتو، النوتر حتى هو برونشيتو، الفاز ديالي ها هو خداه من هنايا. تيبقى انني نطلع هذا، غادي يخرج لي الضوء. وشكرا والى فرصه.